انا عرفت راح يعني ياخذوني. ورا ساعة اخذوني للدفاع، ورا نص ساعة جابوا اهلي، هم طلعوهم اخذوهم للتسفيرات، اني اخذوني رجعوني للدفاع. من الدفاع هم رجعوني للشعبة الخامسة، بعدين ورا الشعبة الخامسة اخذوني وين؟ الرقم 1. بقيت 6 اشهر برقم 1. ورا كم يوم كانوا يجيبون اخويا خطيه من البصرة، كان بيها بوقتها الامر تكريتي خدام حاكم، كان قال لي باعد اقول لك اريدك تكتب لي الاربع قاعات، تكتب لي تقارير. قلت له ما اعرف، انا ما اعرف لا اكتب ولا اقرا. كان هم يغلط. واعد يا الهي، هذا يجي بالليل سكران هو صباح مرزا يعلق ذولي ضباط ما اكون متخاذلين بالليل، يعني ما يقدر لي يعلقني. قمت اخاف، ابكي، اصلي، يا اله، عندي اخويا خطيه ملتزم في الدورة يدعي لي خطيه، يا الهي يا الهي دخيلك يا ربي عليك. ما صار قبل السبت، قبل الثلاثاء كان شيء التبعية خارج.